بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الأعزاء والحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وأسعد الله صباحكم بكل خير. نحييكم من هنا من أرضية ميدان الشحانية لسباقات الهجن العربية الأصيلة ضمن فعاليات مهرجان سمو الأمير الوالد الشيخ حمد بن خليفة آل ثاني يحفظه الله ويرعاه. تتواصل منافسات التحدي، تتواصل الإثارة والندية والحماس هنا على أرضية ميدان التحدي لسباقات الهجن العربية الأصيلة، سادس أيام مهرجان سمو الأمير الوالد. اليوم هو خاص بسن الجذاع لهجن أصحاب السمو وسعادة الشيوخ. برنامجنا الصباحي لهذا اليوم عبارة عن 10 أشواط. أول أشواط الفترة الصباحية يستعد مشاهدينا للانطلاق من مسافة 6 كيلومترات. جائزة هذا الشوط جائزة عينية قيمة سيارة نيسان بترول ستيشن اكس اي، رصدت للفائزة بالمركز الأول، إضافة إلى جوائز نقدية قيمة من المركز الثاني وحتى المركز العاشر. نتمنى التوفيق والناموس لكل المشاركين. أرحب بالمشاهدين الأعزاء عبر قناة الريان الفضائية، قنوات الدوري والكاس، موقع الأبرقة لسباقات الهجن. وينطلق مشاهدينا الأعزاء أيها الحفل الكريم، مستمعين الكرام، أول أشواطنا الصباحية، أول أشواط فترتنا الصباحية لهذا اليوم. تشارك في هذا الشوط العسرة من هجن سعادة الشيخ محمد بن فلاح بن جاسم بن جبر آل ثاني، أمجاد لسعادة الشيخ جاسم بن سعود بن فهد بن جاسم آل ثاني، ظن، شعلة، طلعة، عباير، غيم، الدوحة، العفريتة، عالية من هجن الشحانية، والعقلة لهجن المرخية. هجن الشحانية تشارك مع مختلف مضمرينها، وأيضا ظن وشعلة لهجن الشقب مع سالم بن جابر بن جبران، بينما طلعة وعباير وغيم مع المضمر المشاغب، وكذلك عالية مع المضمر المشاغب محمد بن خالد العطية، الدوحة والعفريتة مع الذهبي سالم بن فاران. هذه الأسماء الحاضرة اليوم في هذا الشوط. 13 بكرة حاضرة متواجدة، والمعركة على انتزاع النيسان بترول ستيشن. بينما الفترة المسائية سنشهد أشواط الرموز الذهبية في تمام الساعة 1 من ظهر هذا اليوم بحول الله وقدرته. نتجه مشاهدينا الأعزاء والحفل الكريم إلى المركز الأول، ومن تسيطر على المقدمة العفريتة على المركز الأول على صدارة الشوط مع ساعات الفجر الباكر. تنطلق العفريت، تسيطر العفريتة على المركز الأول من هجن الشحانية. التضمير عندك يا سالم بن فاران مع المضمر الذهبي وجابر. ننتقل إلى المركز الثاني، وصلت عالية، تقدمت عالية، تنطلق عالية من هجن الشحانية مع المشاغب محمد بن خالد العطية مضمر حور، من انتزعت الشلفة في شوط الانتاج في ليلة البارحة. مميز ابو خالد، مميز على المستويين، مستوى الاشواط المفتوحة والاشواط العامة واشواط الانتاج بعد. الله يوفقك يا ابو خالد. ننتقل الى المركز الثالث، هجن الشقب تتقدم، تتسلل هجن الشقب مع المركز الثالث. تنطلق شعلة لهجن الشقب مع سالم بن جابر بن جبران مع المركز الثالث. الدور دور المركز الرابع، تصل فيه طلعة لهجن الشحانية مع محمد بن خالد العطية على المركز الرابع. بينما دور يا ابو سعد دور المركز الخامس، رقم المركز الخامس اللي تتسلل وتتقدم في هذه اللحظات، ساير للمركز الخامس. نشوف المركز الخامس غيم لهجن الشحانية مع المشاغب محمد بن خالد العطية. والجو غيم يا ابو خالد، الجو جو رياضي جميل، جو نواميس، جو خير، اجواء شتوية رائعة في ميدان الشحانية، في ميدان الشحانية. والناموس تكمل الفرحة مع اختطاف النيسان بترول ستيشن اليوم. يكمل الجو، يكون رائع ورياضي أكثر، رياضي أكثر للفائزين. نتمنى إن شاء الله التوفيق للجميع، نتمنى الناموس والخير. العودة إلى مقدمة الشوط،
العفريتة مع المركز الأول، وراكب راسها مليون عفريت اليوم، راكب راسها مليون عفريت. من تسيطر على المركز الأول، لا تتنازل عن المركز الأول أبدا. يتابعها أحد أخطر المضمرين، المضمر الذهبي، المضمر الذهبي خلاص جاهز الذهبي في مهرجان كبير، مهرجان سمو الأمير الوالد، وقمة جهوز الهجن والذلل في مثل هذه المهرجانات، في مثل هذه المهرجانات خلاص، وانتزاع واختطاف ثمار وأيضا ما زرعوه المضمرين مع بداية الموسم، اليوم يقطفون ثمارها. نتمنى لهم إن شاء الله توفيق والخير والبركة في مستوى هجنهم، نتمنى للجميع التوفيق. ما زالت العفريتة على المركز الأول تسيطر تمام السيطرة على المركز الأول من هجن الشحانية. مضمر سالم بن فاران أحد أخطر المضمرين، مضمر ذهبي، مضمر سيوف ورموز وغيرها أبو جابر. بينما المركز الثاني تصل عالية، عالية المقام مع المركز الثاني أيضا من هجن الشحانية، يضمرها محمد بن خالد العطية، المضمر المشاغب من بدأ بمشاغباته في هذه اللحظات. المركز الثالث تصل شعلة لهجن الشقب مع سالم بن جابر بن جبران مع المضمر البطل، مع المضمر البطل يتابع شعلة اليوم. المركز الرابع تنطلق فيه غيم لهجن الشحانية، يضمر غيم محمد بن خالد العطية، وتلاحقها اختها في العزبة، شقيقتها في العزبة قادمة. طلعة تتقدم ايضا بدورها مع المركز الخامس، مع المركز الخامس طلعة من هجن الشحانية بقيادة المشاغب محمد بن خالد العطية. ما زالت المقدمة مع العفريتة. النيسان بترول ستيشن يا مضمرين، يا مضمرين 6 كيلومترات باقي منها ما يقارب الكيلوين، تقريبا كيلوين عن خط النهاية. نقترب من لوحة 2، نقترب من لوحة 2. الشوط لمن؟ ناموس الشوط الأول لمن؟ وبالتالي المضمرين يتباركون بهذا الشوط، يتباركون به بأنه سينعكس بطبيعة الحال على أشواط المساء، يلقي بظلاله على أشواط الفترة المسائية. ليس شرطا ذلك، وإنما في أغلب الأحيان أشواط الفترة الصباحية قبلة الهجن الجذاع واللقاية والثنايا والحيل إذا أدت في الفترة الصباحية، فبالتالي من المتوقع أن تؤدي في الفترة المسائية. عموما الذهبي مع المركز الأول مع العفريتة، ومستواها يطمن اليوم يا ابو جابر، يطمن اليوم. الله يوفقك في اشواط الرموز ويوفق اخوانك المشاركين المضمرين. هذه العفريتة على المركز الاول تفتتح لوحة الكيلوين، تفتتح لوحة الكيلوين الاخيرين عن خط النهاية، ومسيطرة على النيسان بترول الستيشن. والشوط الاول اهم من كل جائزة. ناموس الشوط الاول، ناموس هجن الشحانية عند ابو جابر هو الاهم، ناموس الشعار الادعم عند المضمر الذهبي هو الاهم، هو الاهم. هذه على المركز الاول. ننتقل الى المركز الثاني والثالث والرابع، هجن الشحانية، ولكن أرى شعار هجن الشقب يرقص ما بين شعارات هجن الشحانية. على المركز الثالث عالية تتقدم أو غيم تصل في هذه اللحظات. يلا يا مخرجنا يا العزيز يا أحمد يا الحمادي، شوف لي هذا المنظر المهيب، شوف لي هذا المنظر العجيب، منظر هذه الذلل، منظر الجذاع البكار والعفريتة تفتتح 1500 متر الأخيرة. الله، ترقص العفريتة، تنطلق انطلاق ذاتي بدون أي تعليمات، بدون أي أوامر. أشوف المضمر الذهبي أنا مرتاح، مرتاح، يتابع الموقف، يتابع الموقف بدون أي أوامر، بدون أي أوامر. انطلاقها ذاتي وتلقائي. العفريت والخطورة من غيم، غيم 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 يا أبو جابر. وصلت غيم، وصلك المضمر المشاغب بغيم، ويصل بطلعة على المركزين الثاني والثالث. بينما المركز الرابع هجن الشقب، هجن الشقب اللي يترقبونها جماهير هجن الشقب الليلة في أشواط الرموز الذهبية. مع المركز الرابع العودة إلى مقدمة الشوط، العفريتة الكيلومتر الأخير، العفريتة ولكن عالية، ولكن غيم،
وطلعة قادمتين هجن الشحانية. المعركة شحانية مع اختلاف المضمرين، سالم بن فران والمضمر المشاغب، ولكن العفريتة جاهز الذهبي مع العفريتة ومع أشواط الذهب الليلة. الذهبي شاف الذهب حس بالذهب. الله يا العفريتة، الله انطلقت العفريتة وننتظر توقيت مميز مع العفريتة في صباح هذا اليوم، تبشر بالخير، تبشر المضمر الذهبي بالخير. طلعة تحاول ولكن العفريتة العصا في الابطان، الانطلاق ذاتي، الدفع تلقائي. العفريتة وطلعة والله خطير المشاغب ولكن الذهبي لم يصدر الأوامر. طلعة تحاول، الله بدون أوامر العفريتة، بدون أوامر النيسان بترول ستيشن، ولكن تحركت العفريتة وتحركت طلعة. النيسان الشوط الأول، العفريتة طلعة ولكن العفريتة تنتزع السيارة، تنتزع الناموس. تهانينا والناموس لهجن الشحانية وللمضمر الذهبي سالم بن فران. المركز الثاني طلعة لهجن الشحانية مع محمد بن خالد العطية. المركز الثالث غيم لهجن الشحانية مع محمد بن خالد العطية. المركز الرابع عباير لهجن الشحانية مع محمد بن خالد العطية. المركز الخامس وصلت شعلة لهجن الشقب مع سالم بن جابر بن جبران. تهانينا والناموس لكل الفائزين في صباح هذا اليوم. العفريتة قطعت المسافة في 9 دقائق 14 ثانية 93 جزء من الثانية. التهاني والناموس لهجن الشحانية، كما أهني المضمر سالم بن فاران من قدم العفريتة لتنتزع ناموس الشوط الأول الرئيسي. تهانينا والناموس. المركز الثاني وصلت فيه طلعة، قطعت المسافة في 9 دقائق 15 ثانية 19 جزء من الثانية. تهاني والناموس لهجن الشحانية على فوز طلعة بالمركز الثاني. تهانينا للمشاغب محمد بن خالد العطية. المركز الثالث وصلت في المركز الثالث المركز الثالث غيم 29 ثانية 87 جزء من الثانية. تهانينا وناموس لهجن الشحانية على فوز غيم بالمركز الثالث. التهاني موصولة للمشاغب محمد بن خالد العطية. تتواصل مشاهدينا الاعزاء والحفل الكريم اشواط الفترة الصباحية والشوط الاول الرئيسي للجذاع القعداني يستعد للانطلاقة، وانقل الكلمة والميكروفون لاخي وزميلي مطلق العنز. بسم الله الرحمن الرحيم. أشكر زميلي محمد بن بريك المري. أيها الإخوة المتابعون مشاهدينا الكرام في كل مكان، أسعد الله صباحكم جميعا بكل خير. أحييكم بتحية الإسلام، سلام الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته. أحييكم على الهواء مباشرة أنا بدوري في هذا اليوم الخاص بسن الجذاع وهجن أصحاب السمو والشيوخ والسعادة يوم الخميس 23 من يناير 2020، حيث ننطلق اليوم مع ختام المرحلة الأولى ضمن هذا المهرجان السنوي الكبير على سيف حضرة صاحب السمو الأمير الوالد الشيخ حمد بن خليفة آل ثاني حفظه الله ورعاه. تتواصل انطلاقات الفترة الصباحية الخاصة بهجن أصحاب السمو والشيوخ والسعادة من ال6 كيلومترات. قبل أن أخوض هذا الشوط وأن أشرع في المراكز الخمسة الأولى، أهني شعار الشحانية على خطف وانتزاع وتحقيق ناموس الشوط الأول مع العفريتة التي حققت ناموس الشوط الأول
بمتابعة الذهبي سالم بن فاران المري الذي قادها بكل ثقة في هذا الشوط الأول الصباحي مع هذا الصباح الجميل. على بركة الله ننطلق مع شوطنا الأول الذي انطلق قبل لحظات وقبل حوالي دقيقتين في هذا الانطلاق الصباحي. جائزة الشوط طبعا سيارة لصاحب المركز الأول، جوائز نقدية قيمة إلا المركز العاشر. البداية عند من؟ البداية عند شعار الشحانية على المركز الأول، وانطلاقة العاني على المركز الأول بشعار هجن الشحانية مع المضمر محمد بن خالد بن عبد الله العطية. المركز الثاني الجانب الآخر يحمل أيضا انطلاقة موفقة إن شاء الله لصاحب المركز الثاني غازي، ولتعود ملكيته لسعادة الشيخ محمد بن فلاح بن جاسم الجبر الثاني مع المضمر متعب بن مخلد العتيبي. المركز الثالث ينطلق شعار الشحانية على المركز الثالث، وراهي على المركز الثالث بقيادة المضمر جابر بن سالم بن فاران. المركز الرابع ينطلق على المركز الرابع شاهين بشعار هجن المرخية مع المضمر عوض بن سعيد بن هدوب الوهيبي. المركز الخامس اختم ندائي مع الزاجل، وتعود ملكيته لسعادة الشيخ خليفة بن علي بن سعود بن عبد العزيز آل ثاني. هذا هو نداؤنا الأول متابعينا مشاهدينا الكرام لهذه الأسماء وهذه الشعارات. 5 شعارات، 5 أسماء، 5 مضمرين، 5 عمالقة ونجوم تنطلق في صباح هذا اليوم الجميل. صباح رياضي، أجواء رياضية، ولا أروع اليوم عند هذه الأسماء وانطلاقة آخر أيام الفترة الأولى من هذا المهرجان الكبير الذي سيستمر إن شاء الله. طبعا مرحلة الصغار اليوم هي آخر أيام المرحلة الأولى من هذا المهرجان الذي سيختتم إن شاء الله بأشواط السيوف يوم الأربعاء القادم بإذن الله تعالى. نتمنى التوفيق للجميع. نرحب بكل المتابعين عبر شاشات قناة الريان نقلا حيا مباشر، وأيضا قنوات الدوري والكاس. ننطلق ونعود إلى أين؟ إلى شعار الشحانية على المركز الأول، والعاني على المركز الأول منطلق ومندفع بشعار الشحانية. يقوده من؟ المضمر محمد بن خالد بن عبد الله العطية، ويحتل المرتبة الأولى والمركز الأول. راحت 3 كيلومترات من هذا الشوط وهذه المسافة وهذا الانطلاق وهذا الاندفاع، ولكن العطية مطمئن في المركز الأول، يرى ويتابع ويراقب المشاغب هذه الأسماء بحثا عن تحقيق ناموس صباحي بعد أن حقق شعار الشحانية قبل لحظات مع العفريتة ناموس الشوط الأول، ولكن مع الذهبي سالم بن فاران المري الذي قادها في شوطنا الأول الرئيسي. يا سلام، أسماء عملاقة في هذا الشوط باحثة عن الناموس. المرحلة أو الفترة المسائية إن شاء الله في تمام الساعة 1 بعد ظهر هذا اليوم. 6 رموز ذهبية خاصة بأصحاب السمو الشيوخ والسعادة في انتظار المتعة والإثارة. نتمنى التوفيق للجميع، مرحبين بكل الشعارات الحاضرة من أبناء القبائل في ميدان التحدي الحاضرين في هذا الموسم، موسم 2020. هذا الموسم غير يا بن بريك، والله العظيم غير هذا الموسم. أعداد هائلة في ميدان الشحانية، أعداد هائلة وكبيرة من هذه الأصايل التي تتسابق وتنطلق في ميدان الشحانية بحثا عن الإنجاز وعن الفوز وعن الجوائز التي ضخت هنا في ميدان التحدي في هذا الموسم. جوائز، سيارات، رموز، يا سلام. نتمنى جوائز نقدية قيمة أيضا مع ولهذه الأصايل جوائز كبيرة. نتمنى التوفيق للجميع. نعود إلى أين؟ إلى شعار الشحانية وإلى العطية اللي مرتاح في المقدمة. محمد بن خالد بن عبد الله العطية، مشاغب، هذا الشاب المشاغب الذي يشاغب دائما مع شعار الشحانية. يا ما حقق، يا ما فاز، يا ما انتصر مع هذه الشعار
ما يا سلام على المركز الأول. مضمر ماذا؟ مضمر حور، صاحبة الشلفة في يوم الأمس على المركز الأول. يتابع هذا الاسم. خلونا نعد المراكز الخمسة مرة أخرى. كما أسلفنا العاني لشعار الشحانية على المركز الأول يقوده العطية محمد بن خالد. المركز الثاني اسم يتدخل، أعلناه بالمركز الخامس هذا الخطير اللي يحتل المركز الثاني الزاجل لسعادة الشيخ خليفة بن علي بن سعود بن عبد العزيز آل ثاني على المركز الثاني. المركز الثالث نمبر 1 يعني الرقم 1 باللغة الإنجليزية غازي لسعادة الشيخ محمد بن فلاح بن جاسم بن جبر آل ثاني مع متعب بن مخلد العتيبي. المركز الرابع وصل الذهبي موقع جميل. الذهبي موقع جميل. ماذا قدم لنا في هذا الشوط؟ قدم ذوق لهجن الشحانية مع الذهبي سالم بن فاران. المركز الخامس الحدب، مرحبا بالحدب على المركز الخامس الهجن الشحانية مع محمد بن خالد العطية. ورقة أخرى يقدمها العطية، ولكن شوفوا الذهبي رحبنا بهذا الاسم، رحبنا بذوق. راحت السيارة يا العطية، راحت السيارة مع العفريت في شوطنا الأول، وبتروح السيارة مع هذا الذوق. ذوقه غير سالم بن فاران يا اخوان، والله العظيم ذوقه غير في كل شيء. هذا المضمر الذهبي ينطلق على المركز الأول. لكن العطية بدأ هجوم العطية، بدأ هجوم المشاغب. يا سلام الحدب كشر عن انيابه، ولكن ذوق اللحظات الحاسمة يا ابو جابر، اللحظات الحاسمة. تبقى 300 متر اخيرة وناخذ السيارة. يا سلام اللحظات الاخيرة 200 متر اخيرة يا الذهبي العاني عاد. قلت لكم المشاغب خطير راح بالسيارة. محمد بن خالد بن عبد الله العطية مع العاني. تهانينا وناموس الهجن الشحانية على هذا الفوز المستحق. المركز الثاني ذوق الهجن الشحانية ومع سالم بن فاران. المركز الثالث الحدب الهجن الشحانية عند محمد بن خالد بن عبد الله العطية. المركز الرابع رقم 4 شهيد هجن الشحانية عند محمد بن خالد بن عبد الله العطية. المركز الخامس نمبر 10 يعني رقم 10 وهو الزاجل لسعادة الشيخ خليفة بن علي بن سعود بن عبد العزيز آل ثاني. هذه النتيجة متابعينا مشاهدينا الكرام للمراكز الخمسة الأولى كاملة مكملة على حضراتكم. نتمنى التوفيق للجميع. نهني شعار الشحانية على تحقيق هذا الناموس. تهنئة للمشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية الذي فاز كمضمر طبعا لهذا الشعار، ولكن الفوز شحاني، الفوز لشعار الشحانية والفوز لهذا الشعار الأدعم الكبير، ولكن بقيادة المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية الذي يتحدث دائما عن هذا الشعار ويقول الفوز واحد بالفعل، ولكن وجود المضمرين الكرام يضفي المتعة والإثارة لهذه الرياضة العربية الأصيلة. 9 دقائق 14 ثانية 10 أجزاء من الثانية هو توقيت صاحب المركز الأول الحاصل على السيارة العاني. تهانينا والناموس. المركز الثاني 9 دقائق 14 ثانية 59 جزء من الثانية. هذا اللي ما قصر ذوق لهجن الشحانية بقيادة الذهبي سالم بن فاران المري. المركز الثالث صاحب المركز الثالث عليه الرقم 3 وهو الحدب لهجن الشحانية عند المضمر محمد بن خالد بن عبد الله العطية. التوقيت الزمني لحظة الوصول إلى خط النهاية 85 جزء من الثانية. تابعوا و14 ثانية و9 دقائق 9 دقائق 14 ثانية 85 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لهجن الشحانية على تحقيق الأشواط الرئيسية الأولى في صباح هذا اليوم.
بسم الله الرحمن الرحيم. سعد الله صباحكم مشاهدينا الكرام بكل خير وبركة. تتجدد منافسات هذا الميدان في هذا المهرجان، مهرجان الأمير الوالد يحفظه الله ويرعاه. تنطلق تحديات هذا اليوم الخاصة بسن الإجداع ضمن هذه الأشواط المفتوحة الخاصة بشعارات أصحاب السمو والشيوخ والسعادة. على بركة الله مشاهدينا الكرام ينطلق ثالث الأشواط، شوط خاص بالإبكار. نيسان بترول ستيشن في الانتظار للفائز بالمركز الأول. أبدأ مع الصدارة، أبدأ هناك مع أول المراكز، أتابع أوزان لهجن الشحانية تبدأ على أول المراكز وتنطلق بمتابعة محمد بن خالد العطية، بينما ثاني الأسماء وصول من بلشة لهجن الشحانية ويتابعها في التضمير سالم بن فاران المري، بينما أتابع القادمة العنود لهجن الشقب بمتابعة سالم بن جابر بن جبران، يتابع العنود القادمة مع ثالث المراكز، بينما رابعا هنا الوصول من السعرة لهجن الشحانية والمتابعة والتضمير لدى محمد بن خالد العطية، وخامس الأسماء. وبها أختم هذا النداء الأول. هنا وصول من ودان لهجن الشحانية، ودان لهجن الشحانية والمتابعة لدى جابر بن سالم بن فاران. هذه الأسماء، هذه التحديات الأولى مشاهدينا الكرام لمراكزنا الخمس الأولى المنطلقة في هذا الشوط، في هذا التحدي، في آخر أيام الفترة الأولى من هذا المهرجان الخاص بهذا السن، بسن الإجداع. نتابع انطلاقات وتحديات هذا الصباح، وهناك في المساء سوف تكون الرموز الغالية، رموز الذهب ننتظرها إن شاء الله. هناك مع المتعة والإثارة، الله يا البداية، الله يا التحديات هنا في هذا الانطلاق والبداية مع أوزان على مقدمة شوط لهجن الشحانية ويتابعها في التضمير محمد بن خالد العطية، يقدم المشاغب. هنا أوزان على أول المراكز، ولكن بلشة قادمة مع ثاني المراكز لهجن الشحانية بمتابعة الذهبي سالم بن فاران المري، والعنود قادمة بشعار هجن الشقب بمتابعة البطل بن جبران سالم بن جابر بن جبران، بينما القادمة في هذه اللحظات الظبي تصل مع رابع المراكز لهجن الشحانية ويتابعها في التضمير سالم بن فاران المري، يقدم الظبي هنا إلى رابع المراكز. وخامس الأسماء وصلت السعلة لهجن الشحانية ويتابعها في التضمير محمد بن خالد العطية، المتواجدة مع خامس المراكز في هذا النداء الثاني مشاهدينا الكرام لهذه الأسماء لهذا الشوط. ولكن الأمور هناك ما زالت على الصدارة، ما زالت أوزان على مقدمة شوط لهجن الشحانية. تنطلق بالبداية، تقود هذه الأسماء إلى هذه اللحظات. أوزان وزنها ثقيل، من تتقدم في أول المراكز لهجن الشحانية بمتابعة المشاغب محمد بن خالد العطية، ولكن بلشة خطيرة القادمة مع ثاني المراكز لهجن الشحانية ويتابعها في التضمير سالم بن فاران المري، ولكن العنود قادمة بشعار هجن الشقب تصل مع ثالث المراكز مشاهدينا الكرام، يتابعها سالم بن جابر بن محسن بن جبران، يقدم العنود هنا مع ثالث المراكز. رابع الأسماء وصلت الظبي هنا مع رابع المراكز لهجن الشحانية ويتابعها سالم بن فاران المري هنا مع رابع المراكز. وخامس الأسماء نتابع هناك الشعارات القادمة ونوف لهجن الغرافة بدأت بالاقتراب بمتابعة سعيد بن راشد الزعبي، وهناك أيضا
وصول من السعلة لهجن الشحانية والقادمة من الجانب الآخر. أتابع في هذه اللحظات هناك أسماء قادمة مشاهدينا الكرام، أيضا مصيحة لهجن البدع. الله الله الله، ولكن العودة هناك مع البداية صراع الأقوياء هناك على الصدارة. الله يا أوزان، أوزان وبلشة والعنود، ولكن أوزان ما زالت على الصدارة لهجن الشحانية، والمتابعة والتضمير لدى المشاغب محمد بن خالد العطية. ولكن بلشة قادمة مع ثاني المراكز. الله يا بلشة، خطيرة بلشة تتقدم في هذه اللحظات لهجن الشحانية، ويتابعها بالتضمير سالم بن فاران المري. ولكن العنود لهجن الشقب بمتابعة سالم بن جابر بن جبران تتقدم مع ثالث المراكز. الله يا بن جبران، تابع هذا التقدم هنا وهذا الحضور المميز مع العنود القادمة في هذه اللحظات. وأتابع الظبي لهجن الشحانية قادمة مع رابع المراكز، وهجن الغرافة قادمة هنا مع نوف. الله يا نوف، وصلت نوف مع خامس المراكز بهذا الشعار الغرفاوي بمتابعة سعيد بن راشد الزعبي. بدأت بالاقتراب ولكن العودة إلى الصدارة. الله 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 يا أوزان وبلشة والعنود وبلشة وأوزان. وهنا الظبي قادمة ونوف. الله الأسماء هناك، أتابع الأسماء القادمة، ولكن أعود إلى البداية. أوزان مع الصدارة، بدأنا بالاقتراب. بلشة قادمة مع ثاني المراكز والعنود. الله الله الله، هجن الغراف أيضا تصل مع نوف، وهجن الشقف أيضا حاضرة مع العنود، وهجن الشحانية هناك في الصدارة في الطليعة مع أوزان وبلشة. الله، اشتدت المنافسة، بدأت السرعة، الكل قادم، الكل يريد الناموس، ولكن أوزان مع 1200 ما تبقى عن خط النهاية. بلشة قادمة مع ثاني المراكز. وهنا أتابع العنود ونوف، هجن أيضا الغرافة، وهناك هجن الشق. الله الله الله، ولكن أعود إلى الصدارة، أعود إلى البداية مشاهدينا الكرام مع أوزان على الصدارة، أوزان على مقدمة الشوط لهجن الشحانية. يتابعها بالتضمير المشاغب محمد بن خالد العطية. ولكن بلشة يا بلشة، كم من بلشة القادمة في هذه اللحظات لهجن الشحانية. والغرافة هناك مع نوف وبلشة، ولكن أوزان مع الصدارة. أوزان غادرت بناموس هذا الشوط. الله، المشاغب يقود أوزان إلى بر الأمان. هناك نوف الغرافة قادمة مع هذه اللحظات، ولكن أوزان على الصدارة لهجن الشحانية. الله يا أوزان وزنها ثقيل. أوزان على الصدارة مشاهدينا الكرام، تظفر بناموس هذا الشوط، تغادر بهذا الناموس. قامت الشوط راس وانهت هذا الشوط راس. الله، أوزان لهجن الشحانية، من تظفر بناموس هذا الشوط. مشكور يا المشاغب من قدم لنا أوزان في هذا الشوط. تهانينا والناموس لهجن الشحانية، والتهنئة لمحمد بن خالد العطية على هذا الفوز والانتصار. ثاني المراكز وصلت نوف لهجن الغرافة بمتابعة سعيد بن راشد الزعبي. وثالثا كان الوصول من الظبي لهجن الشحانية. ورابع المراكز وصلت ودان لهجن الشحانية أو ودان. بينما خامس المراكز كان الوصول من السعلة لهجن الشحانية. هكذا كانت النتيجة مشاهدينا الكرام متابعينا في كل مكان. مراكزنا الخمس الأولى تابعنا أوزان ما استطاعت أن تظفر
بناموس هذا الشوط ب 9 دقائق 11 ثانية 99 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لهجنة الشحانية، والثاني للمشاغب محمد بن خالد العطية. بينما وصلت في ثاني المراكز نوف ب 9 دقائق 13 ثانية 68 جزء من الثانية. الثاني لهجنة الغرافة، ونهني أيضا سعيد بن راشد الزعبي من قدم لنا نوف في هذا الشوط. ثالثا وصلت الظبي ب 9 دقائق 15 ثانية 81 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لهجنة شحانية، والثانية لسالم بن فاران المري. تهانينا والناموس للجميع. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله نبدأ وعليه نتوكل، ومنه دائما وأبدا نطلب السداد والتوفيق يا رب العالمين. ما زلنا مع تحديات هذا المهرجان الغالي، ومع فعاليات ومنافسات مهرجان الأمير الوالد حفظه الله ورعاه من كل شر ومكروه. لنبدأ مع مسيرة وتحديات سن الإجذاع والمتعة الحاضرة مع شعارات الشيوخ والسعادة والأشواط المفتوحة. لنبدأ مع انطلاقة الشوط الرابع ومسيرة رابع الأشواط بتحديات هذه الأسماء. لنبدأ معكم وبحضراتكم لنتابع مقدمة هذا الشوط. من يفتتح النداء بانطلاقة مع المركز الأول يتواجد مشاهدينا الكرام وقش الحاضر والغابش بتحدياته مع المركز الأول ومع الصدارة. يحمل لنا وقش شعار سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد الثاني، والتضمير عند محمد بن بخيت بن برقان. من يتابع انطلاقة وتحديات المركز الأول والصدارة يقدم لنا هذا الشعار بتحدياته، متابعا الإثارة دائما لعشاقه بتحدياته مع المركز الأول ومع الصدارة. المركز الثاني نتابع معكم التقدم مشاهدينا الكرام والانطلاق من قبل شعار حجر الشحانية الحاضرة هذه المؤسسة بتحدياتها وانطلاقاتها مع المركز الثاني. لنرى ونتابع تقدم مشاهدينا الكرام قاصد الناموس، قاصد المركز الأول، قاصد السيارة، قاصد لحجر الشحانية بمتابعة محمد بن خالد العطية. من قدم لنا العاني وأوزان وقدم لنا الانطلاقات الجميلة. ليتابع مسيرة قاصد مع المركز الثاني. المركز الثالث من وصل وتقدم جلمود، من يعلن التواجد والوجود والحضور لشعار حجر الشحانية بمتابعة المشاق محمد بن خالد العطية. المركز الرابع دعونا نرى ونتابع الأسماء القاتبة الواصلة. يتواجد معطش لسعادة الشيخ علي بن عبد الرحمن بن حسن الثاني والقدوم مع المركز الرابع. من قبل مبعد لحجر الشحانية بمتابعة الذهبي سالم بن فاران المري. من يقدم لنا تحديات الأسماء. المركز الخامس الوصول من الخلاوي لحجر الشحانية بمتابعة الشبل بعملية التضمير. هذا هو النداء الأول للأسماء الخمسة الأولى المتقدمة والحاضرة والمتنافسة في هذه المسيرة، وعملية البحث عن الناموس، عملية البحث عن الكلمة الغالية، عن كلمة الناموس بتحديات هذه الأسماء القوية الحاضرة والمتنافسة بمسيرة الإجذاع مع تحديات وانطلاقات 6 كيلومترات. الله يا الأسماء، الله يا الشعارات، الله يا التحديات. لنعود إلى المركز الأول لنتابع معكم تحديات البداية، لنتابع التقدم والانطلاق من قبل وقش الحاضر والمنطلق مع الصدارة
السيارة والمقدمة يحمل لنا وقش شعار سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد الثاني والتضمير عند محمد بن بخيت بن برقان من يقدم لنا انطلاقة البداية باندفاعة وقش المركز الثاني. الحضور والتقدم مشاهدينا الكرام من قبل قاصد المتواجد على المرتبة الثانية يحمل شعار هجن الشحانية ويتابع المشاغب محمد بن خالد العطية. المركز الثالث القدوم مشاهدينا الكرام من قبل الجلمود لهجن الشحانية أيضا بمتابعة المشاغب محمد بن خالد العطية من يقدم لنا اسمين بانطلاقة الأسماء المذاعة مع تحديات المركز الثاني والثالث. المركز الرابع القدوم مشاهدينا الكرام من قبل مبعد الحاضر والمتواجد مع المركز الرابع شعار العفريتة خاطفة الشوط الأول في هذه الفترة الصباحية. يحضر هذا الشعار مع انطلاقة المركز الرابع لهجن الشحانية المالكة التضمير عن سالم فاران المري من تابع تحديات المركز الرابع هذه اللحظات كما تابع العفريتة خاطفة الشوط الأول. المركز الخامس التقدم مشاهدينا الكرام من الخلاوي تعود الملكية لهجن الشحانية والمتابعة مع جابر بن سالم فاران من يتابع بعملية التضمير. بدأت السرعة بهذه اللحظات، بدأت السرعة تزيد بهذه الانطلاقة وموقعنا باقي كيلوين بدأ العد التنازلي نحو اختطاف الناموس، نحو اختطاف السيارة لنعود إلى مسار المركز الأول إلى وقش على المركز الأول. وقش الحاضر والمتواجد مع المركز الأول ما زال مسيطر منذ البداية محكم الخبضة بالمركز الأول يود أن يواصل اندفاعه نحو الناموس ونحو اختطاف السيارة مع المركز الأول. تعود ملكية وقش لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد الثاني. محمد بن بخيت بن برقان يقدم لنا تحديات وقش مع المركز الأول كمضمرا يقدم دائما الأسماء الكبيرة الأسماء المثيرة. لو كان المركز الثاني الله يا المشاغب يبحث هذا الشاب عن اختطاف النقطة الثالثة في هذه الفترة الصباحية مع تقدم تواجد جلمود مع المركز الثاني. جلمود لهجن الشحانية بمتابعة محمد بن خالد العطية. لكن الأسماء تحركت في هذه اللحظات. أول القادمين متعب الواصل والقادم بهذه اللحظات الشقب لهجن الشحانية بمتابعة سالم فاران المري. الشقب بدأ يتسلل نحو المركز الثاني. الله يا الانطلاق، الله يا الاندفاع. المقدمة وقش مع الصدارة. الشقب غادم مع المركز الثاني لهجن الشحانية بمتابعة سالم فاران. المركز الثالث من الجانب الأيمن يتواجد قاصد لهجن الشحانية بمتابعة محمد بن خالد العطية. لكن البداية ما زالت مع وقش المسيطر حتى هذه اللحظات، المسيطر مع السيارة. انطلاق ذاتي بدون أي تعليمات بدون أي أوامر. الله يا الانطلاق. وقش مبلج وقش. الله يا الأسماء التحديات. السيارة لمن الناموس. وقش حتى هذه اللحظات يسير نحو التتويج، يسير نحو اختطاف السيارة مع المركز الأول لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد الثاني بن برقان محمد بن بخيت ويتابعه بعملية التضمير. يتابع على انطلاقة البداية خاطفا السيارة الثاني والتبريكات لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد الثاني والثاني محمد بن بخيت بن برقان على هذا الفوز المستحق وعلى فوز وقش منذ البداية حتى خط النهاية محكما الغضة بالمركز الأول حتى اختطف ناموس هذا الشوط. المركز الثاني كان الوصول من قبل الشقب لهجن الشحانية. المركز الثالث وصل قاصد لهجن الشحانية رابعا. كان الوصول من قبل متعب لهجن الشحانية خامسا. كان التواجد لمبلج لسعادة الشيخ ناصر بن علي بن أحمد مشاهدينا الكرام متابعينا الأعزاء. تابعنا المنافسة وتابعنا وقش 8 دقائق.
12 ثانية 13 ثانية. الثالث تبريكات نزف وسعد الشيخ عبد العزيز بن حمد بالقادة الثاني والثاني محمد وتخيل بن رفيق الفرقان على هذا الموجود في المركز الثاني كان وصل من الشقب 9 دقائق 14 ثانية 39 ثانية. الثالث كان الشحني والثاني للذهبي سالم وفاران. المركز الثالث كان الوصول مشاهدينا الكرام من قبل قاصد. التوقيت الزمني 9 دقائق 17 ثانية 30 من الثانية. الثالث كان الشحني والثاني نزف محمد بن خالد العطية. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا ومتابعينا الكرام، اسعد الله صباحكم بكل خير وبركة من هنا من ميدان التحدي، ميدان الشحانية لسباقات الهجنة العربية الأصيلة. نتواصل بحضراتكم مع انطلاقات أشواط الفترة الصباحية الخاصة لشعارات أصحاب سمو الشيوخ والسعادة مع سن الإجذاع، سن التحدي والإبداع من مسافة 6 كيلومترات. ينطلق مشاهدينا الكرام الشوط الخامس ونتابع مقدمة هذا الشوط والمركز الأول في التحدي الأول وفي الانطلاق الأول صبر لهجن الشحانية بمتابعة الشبل جابر بن سالم بن فاران. المري يتواجد مع صبر على أول المراكز. ننتقل مباشرة لنتابع المركز الثاني، الوصول في هذه اللحظات والتقدم من قبل شعار هجن المرقاب والمتابعة لدى سعود بن علي بن حمد المحيربي. يقدم لنا صبايا على مستوى المركز الثاني، بينما المركز الثالث نجد الشعار الغرفاوي القادم مع عجايب على مستوى المركز الثالث لهجن الغرافة والمدهش سالم بن عامر بن راشد بن سعيد المدهوشي. ننتقل مباشرة إلى المركز الرابع لنتابع الأسماء القادمة والشعارات المنطلقة. أتابع شعار هجن الشحانية يصل في هذه اللحظات ويتقدم في المركز الرابع بمتابعة الشبل جابر بن سالم بن فاران المري القادم بتحديات وتواجد اعتماد لهجن الشحانية مع الشبل جابر بن سالم بن فاران المري. بينما المركز الخامس أتابع الأسماء وأتابع الشعارات. وتابع شعار هجن الشحانية بتواجد المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية يتقدم مع اختبار على مستوى المركز الخامس. هذه النتيجة مشاهدينا الكرام للمراكز الخمسة الأولى مع ميدان الأول. ونعود مباشرة إلى المقدمة ليتابع الأمور مع صبر. هذه صبر لهجن الشحانية، الشبل جابر بن سالم بن فاران المري من يتابعها وأيضا يدير عملية التضمير والمتابعة على أول المراكز. ولكن أرى شعار هجن المرقاب القادم على مستوى المركز الثاني في هذا التحدي وسعود بن الوحوش من يتابع هذا الانطلاق مع صبية على مستوى المركز الثاني. بينما المركز الثالث عجايب لهجن الغرافة والمدهش سالم بن عامر بن راشد المدهوشي يقدم عجايب في المركز الثالث. ناخذ المركز الرابع ليتابع الانطلاق من قبل اعتماد لهجن الشحانية الشبل جابر بن سالم بن فاران المري. بينما المركز الخامس أجد في هذه اللحظات التواجد والانطلاق على خامس المراكز من قبل شعار هجن الشحانية مع اختبار والمضمر المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. هذه المراكز الخمسة الأولى. نداءنا الثاني عبر قناة الريان الفضائية الناقلة لكم تحديات وانطلاقات ميدان التحدي في هذا المهرجان الغالي، مهرجان الأمير الوالد حفظه الله ورعاه. نعود مباشرة مشاهدينا الكرام إلى المقدمة ليتابع صبر على المقدمة مع انتصاف المسافة. وصلنا لائحة 3 كيلومترات منتصف هذا الشوط ويتبقى 3 كيلومترات عن أيضا انطلاقة جديدة وعن ظهور أسماء متقدمة في هذا التحدي الكبير. المركز الثاني يصل شعار هجن المرقاب مع صبية على مستوى المركز الثاني. هذه صبية لهجن المرقاب وسعود بالوحوش الوهيبي من يتابع هذا الانطلاق.
صبية على مستوى المركز الثاني بمتابعة سعود بالوحوش الوهيبي، يتابع هذا الانطلاق مع شعار هجن المرقاب، ولكن القادمة عجايب مشاهدينا الأعزاء لهجن الغرافة وسالم بن عامر بن راشد بن سعيد المدهوشي. بينما المركز الرابع نتابع اعتماد لهجن الشحانية مع الشبل جابر بن سالم بن فران المري. والمركز الخامس أرى الضدوف، أرى الانطلاق من قبل اختبار لهجن الشحانية بمتابعة هنا أيضا المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية على مستوى المركز الخامس. هذه النتيجة مشاهدينا الكرام، ونعود مباشرة مشاهدينا الكرام لنتابع صبر لهجن الشحانية مع الشبل جابر بن سالم بن فرات المري. يقدم هنا صبر على البداية، تنطلق وتنفرد عن بقية المراكز. هذه صبر مشاهدينا الأعزاء تحافظ على المركز الأول، تحافظ على الناموس، بدأت تنطلق وتباعد المسافة مع لائحة 2 كيلومترات. 2 كيلومترات يا مضمرين يا متابعين هذه الرياضة. أتابع صبر على البداية، ولكن عجايب الغرافة قادمة بكل قوة لهجن الغرافة والمدهش سالم بن عامر بن راشد بن سعيد المدهوشي. بينما المركز الثالث صبية تصل في هذه اللحظات. الله يا صبية، هجن المرقاب وسعود بالوحوش الوهيبي هنا يتابع هذا الانطلاق. بينما المركز الرابع أتابع الهجوم المكثف، تصل القابضة لهجن الشحانية، تريد أن تقبض ناموس هذا الشوط بالانطلاق المثير. هذه القابضة على مستوى المركز الرابع لهجن الشحانية بمتابعة المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. ولكن وصلت الأسماء، وصلوا العمالقة بهذا الشوط المثير. أتابع الفائزة لهجن الشحانية مع المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية، ولكن الصدارة حتى هذه اللحظة مع صبر مشاهدين الأعزاء مع المنعطف الأخير والاتجاه المستقيم إلى خط النهاية. تتواجد على البداية، تتواجد على مقدمة هذا الشوط. صبر تنطلق في البداية لهجن الشحانية مع الشبل جابر بن سالم بن فران المري مع الكيلو المتر الأخير. يا سلام، الله الله الله. هذه صبر مشاهدين الأعزاء تنطلق في البداية، ولكن القابضة قادمة بكل قوة. القابضة لهجن الشحانية مع المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية، وتحركت عجائب الغرافة في المركز الثالث. ولكن الله يا صبر مع التحدي، صبر مع الإثارة، تتواجد في المقدمة وفي المركز الأول. هذه صبر مشاهدين الأعزاء. الشعار الأدعم يحضر في هذا الصباح وفي هذا السن المميز، سن الإجذاع وسن الإبداع والتحدي. هنا صبر على المقدمة لهجن الشحانية مع الشبل جابر بن سالم بن فران المري. الشبل يقدم صبر، ولكن هنا المشاغب بدأ يشاغب الأمتار الأخيرة مع القابضة. ولكن الله، صبر تغادر الجميع، تنطلق إلى بر الأمان، إلى الناموس المميز، إلى ناموس صباحي لهجن الشحانية على فوز صبر بالمركز الأول. هذه صبر مشاهدي الأعزاء تحقق الإنجاز وتخطف الناموس والسيارة، تنتزع المركز الأول. تهانينا وناموس لجماهير ومحبين هذا الشعار الأدعم، شعار هجن الشحانية على فوز صبر بالمركز الأول. والتهنئة للشبل جابر بن سالم بن فران المري. هذه صبر مشاهدي الأعزاء تصل إلى خط النهاية، خاطف الناموس. تهانينا والف مبروك بدون أوامر ولا تعليمات. المركز الثاني عجايب لهجن الغراف، المركز الثالث القابضة لهجن الشحانية، المركز الرابع اعتماد لهجن الشحانية، المركز الخامس جاءت فيه درة لهجن الشحانية. إذن مشاهدينا الكرام تهانينا وناموس لهجن الشحانية على فوز صبر بالمركز الأول، والعصافة الابطان بدون أي أوامر ولا تعليمات. تهانينا والف مبروك للشبل جابر بن سالم بن فران المري من تابعها في عملية التضمير. التوقيت الثانية 46 جزء من الثاني. تهانينا والناموس. بينما المركز الثاني جاءت فيه عجائب لهجن الغرافة والمدهش سالم بن عامر المدهوشي
والتوقيت الزمني 9 دقائق 14 ثانية 16 جزء من الثاني. تهانينا والناموس. بينما المركز الثالث القابضة لهجنة الشحانية مع المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية، والتوقيت الزمني 9 دقائق 14 ثانية 50 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لجميع الفائزين. مشاهدينا متابعينا الاعزاء في كل مكان، اسعد الله صباحكم بكل خير ومحبه. تتواصل التحديات والاثاره على ارضيه ميدان التحدي ميدان الشحانيه في هذا الصباح، وشعارات اصحاب السمو والشيوخ والسعاده وسن الذاع عبر هذا المهرجان، مهرجان الامير الوالد. وعلى بركه الله ينطلق الشوط السادس الخاص للقعدان من مسافه 6 كيلومترات. نسير مع هذه الأسماء المنطلقة ومع هذه الشعارات المندفعة والباحثة عن الناموس. نبدأ بعد المراكز ونسير مع أول الأسماء وأول الشعارات. شعار هجن الشقب يتقدم ويقدم لنا مقادر وسالم بن جابر بن جبران في عملية التضمير. يقدم لنا مغادر على أول الأسماء وأول الشعارات. ثاني المراكز وصل المنطلق والمندفع مع ثاني الأسماء وثاني الشعارات. وصل القادم والمنطلق. وصل صباح بشعار هجن المرقاب. عبد الله بن محمد الصغير المحاربي يتقدم مع صباح. ثالث الأسماء وصل لزاز بشعار سعادة الشيخ خالد بن حمد بن خالد الأحمد الثاني. محمد بن بخيت بن برقان مع في عملية التضمير يتواجد مع لزاز. رابع الأسماء وصل القادم والمنطلق شباب هجن الشحانية والشبل جابر بن سالم بن فاران المري. وخامس الأسماء القادم والمنطلق البتار بشعر سعد الشيخ خليفة بن عبد العزيز بن جاسم آل أحمد الثاني. هكذا هي النتيجة مشاهدينا متابعينا الاعزاء للخمس المراكز المتقدمه والمندفعه. ونعود الى البدايه. مقادر هجن الشقب وسالم بن جابر بن محسن بن جبران في عمليه التضمير مع مقادر على اول الاسماء واول الشعارات. ثاني اللزاز بشعار سعاده الشيخ خالد بن حمد بن خالد الاحمد الثاني. محمد بن بخيت بن برقان في عمليه التضمير مع لزاز على ثاني الانطلاقات. ثالث الاسماء واثنان هجن الشحانيه المشاقب محمد بن خالد العطيه يقدم لنا واثنان على ثالث الاسماء. رابع المراكز شعار هجن الشحانيه من الجانب الاخر يتقدم مع شباب بشعار هجن الشحانية والشبل جابر بن سالم بن فاران المري يحضر ويقدم لنا شباب على رابع الأسماء. خامس المراكز الفايز هجن الشحانية من يبحث عن الفوز وعن الانتصار ويحضر الذهبي سالم بن فاران المري في عملية التضمير مع الفايز. هكذا هي النتيجة مشاهدينا متابعينا الأعزاء. نتيجتنا الثانية للخمس المراكز المتقدمة والخمس الشعارات المندفعة والمنطلقة. نعود مع اللي غير واثنان هجن الشحانية محمد بن خالد العطية المشاقب منتصف المسافة 3 كيلومترات تنقضي ويتبقى لنا 3 كيلومترات أخيرة وخطيرة وحساسة. واثنان
على أول الأسماء وعلى رأس حربة هذا الشوط هجن الشحانية المشاقب محمد بن خالد العطية يتقدم ويحضر المشاقب ثاني الأسماء من الجانب الآخر قادر هجن الشقب والبطل سالم بن جابر بن جبران في عملية التضمير مع مقادر ثالث الأسماء وصل النشمي أول ندى وأول إذاعة للنشمي هجن الشحانية الشبل جابر بن سالم بن فاران المري يتقدم مع النشمي مع ثالث الأسماء رابع المراكز النايف وأول ندى للنايف هجن الشحانية وصلت الأسماء وصلت الشعارات من الصفوف الخلفية خادمة من أجل الفوز ومن أجل الانتصار وصل مرقاب بشعار هجن المرقاب سعود بن علي بن حمد المحاربي يتقدم في عملية التضمير خامس الأسماء وصل القادم والمنطلق شباب هجن الشحانية الشبل جابر بن سالم بن فاران المري يحضر مع شباب على خامس الأسماء. ها هي النتيجة للخمس المراكز المتقدمة. هناك أسماء وشعارات لم يحن موعد دخولها إلى دائرة النداء والإذاعة نترقبها في الأمتار القادمة والأمتار الحساسة. أعود مع وذنان بشعار هجن الشحانية المشاقب محمد بن خالد العطية يتقدم مع وذنان على أول الأسماء وأول الشعارات التويوتا لاند كروزر بيك اب عند خط النهاية هي المشاقب وذنان هجن الشحانية تنطلق مع وذنان ثاني الأسماء النشمي وهنا النشمي بشعار هجن الشحانية الشبل جابر بن سالم بن فاران المري وثالث الأسماء وصل مرقاب بشعار هجن المرقاب سعود بن علي بن الوحوش يتقدم مع مرقاب ومن الجانب الآخر شباب هجن الشحانية الشبل جابر بن سالم بن فاران المري مقادر من الجانب الآخر هجن الشقب سالم بن جابر بن جبران في عملية التضمير. الله أنا انطلق واندفع وذنان هجن الشحانية محمد بن خالد العطية ينطلق مع وذنان مع البداية مع أول الأسماء النشمي قادم هجن الشحانية الشبل جابر بن سالم بن فاران المري من الجانب الآخر مقادر هجن الشقب سالم بن جابر بن جبران ورابع الأسماء وصل شباب هجن الشحانية الشبل جابر بن سالم بن فاران المري ولكن أجواء الكيلو متر الأخير والخطير بدأ الانطلاق وبدأ الاندفاع إلى الفوز وإلى الانتصار. وذنان هجن الشحانية المشاقب محمد بن خالد العطية ثاني الأسماء خادم مقادر هجن الشقبة وسالم بن جابر بن محسن بن جبران. هناك شباب قادم هجن الشحانية الشبل جابر بن سالم بن فاران المري ولكن البداية مع هنا وذنان هجن الشحانية محمد بن خالد العطية يقدم لنا وذنان شباب يحاول اللحظات الأخيرة هجن الشحانية الشبل جابر بن سالم بن فاران المري ولكن الفوز والانتصار مع وذنان هجن الشحانية المشاقب محمد بن خالد العطية. تهانينا والناموس لهجن الشحانية على هذا الفوز وعلى هذا الانتصار. هنا وذنان هجن الشحانية مشكور يا المشاقب محمد بن خالد العطية. فتهانينا والناموس لهجن الشحانية على هذا الفوز وعلى هذا الانتصار. ثاني الأسماء شباب هجن الشحانية مع الشبل جابر بن سالم بن فاران المري. ثالث المراكز مقادر هجن الشقب سالم بن جابر بن جبران. ورابع المراكز مرقاب بشعار هجن المرقاب مع بالوحوش. وخامس الأسماء النشمي بشعار هجن الشحانية ومع الشبل جابر بن سالم بن فاران المري. مشاهدينا متابعينا الأعزاء تهانينا والناموس
لهجن الشحانية على فوز وذنان، والتوقيت الزمني 9 دقائق 15 ثانية و81 جزءا من الثانية. فتهانين وناموس المشاغب محمد بن خالد العطية على هذا الفوز وعلى هذا الانتصار. ثانيا شباب هجن الشحانية 9 دقائق 17 ثانية 44 جزء من الثانية. تهانين وناموس للشبل جابر بن سالم بن فران المري. ثالث الأسماء أم قادر هجن الشقب و9 دقائق 17 ثانية و69 جزءا من الثاني. تهاني والناموس لسالم بجابر بن جبران. فتهانينا والناموس للجميع. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله نبدأ وعلى بركة الله نستعين. مشاهدينا الكرام، نحييكم بتحية الإسلام، فسلام من الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته. نحييكم في صباح هذا اليوم الخميس 23 من شهر يناير من عام 2020 ضمن انطلاقات مهرجان الأمير الوالد حفظه الله ورعاه من هنا من ميدان الشحانية لسباقات الهجن. نتواصل معكم مشاهدينا الكرام لنتابع هذه الأشواط الصباحية المميزة والمثيرة هنا مع انطلاقات هجن أصحاب السمو الشيوخ والسعادة ضمن انطلاقة مهرجان الأمير الوالد. ينطلق على بركة الله سابع الأشواط الذي يحمل لنا تحديات الإبكار ومع سن الإذاعة. انطلاقة من 6 كيلومترات واندفاع جميلة نتابعها في هذا الصباح على أرضية ميدان الشحانية. تويوتا لاند كروزر بيك اب مقدمة في مسار وتحديات هذا الشوط. نبدأ مباشرة بالتعرف على الأسماء الخمسة المتقدمة في مسار التحدي الأول. نتابع هناك مقدمة الشوط الواعية المنطلقة بشعار هجن الشحانية، وفي عملية تضمينها الذهبي سالم بن فران المري الذي يقدم الواعية على المركز الأول وصدارة هذا الشوط، بينما النقلة مع المركز الثاني. لنتابع ثاني المراكز التقدم والاندفاع من نوايد اللي خذت المركز الثاني في هذه اللحظات من هجن الشحانية، بأيضا متابعة المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية من يقدم لنا نوايد على المركز الثاني في انطلاقة هذا الشوط. بينما ننتقل مباشرة إلى ثالث المراكز لنجد مغامرة على المركز الثالث من هجن الغرافة ويضمرها مدهش المضمرين سالم بن عامر بن راشد المدهوشي الذي يتابع مغامرة وخذت المركز الثالث. وفي المركز الرابع أتابع الشاهينية أيضا من هجن الغرافة سعيد بن راشد الزعبي يتواجد مع مسار وتحديات الشاهينية. في المركز الخامس تتواجد مواري لسعادة الشيخ حمد بن علي بن عبد الله العبد الرحمن الثاني محمد بن حمود الوهيبي من يتابعها في عملية التضمير. هذه النتيجة المبدئية، هذه نتيجتنا الأولى للخمس المراكز المتقدمة والخمس الأسماء المندفعة في هذا الشوط في هذه المنافسة الصباحية الجميلة هنا مع هجن أصحاب السمو الشيوخ والسعادة. نتابع هذه الإثارة، نتابع هذه الانطلاقة مع سن الإذاعة، وهناك 6 كيلومترات المدار الجميل هنا مع تحديات هذه الأشواط الصباحية الجميلة. نتابع مجريات الشوط. التويوتا لاند كروزر بيك اب بالانتظار، جائزة أيضا مرصودة لمسار وتحديات هذا الشوط، ولكن عودة مع المقدمة والصدارة. لنتابع أمور البداية. غيرت مغامرة بدأت تسير مع تحديات القمة من هجن الغرافة بمتابعة مدهش المضمرين سالم بن عامر بن راشد المدهوشي من يقدم مغامرة على المركز الأول وعلى الصدارة الأولى. تلتها على المركز الثاني نوايد من هجن الشحانية بمتابعة المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية يسير مع نوايد على المركز الثاني. وفي ثالث المراكز هناك التواجد مشاهدينا الأعزاء من مواري على مستوى المركز الثالث في تحديات هذا الشوط. العودة ملكيتها لسعادة الشيخ
حمد بن علي بن عبد الله آل عبد الرحمن آل ثاني محمد بن حمود الوهيبي من يتابع لنا انطلاقة وتحديات مواري. وفي المركز الرابع هجن الشقب بدأت تتقدم من خلال أيضا مشاركة جيوش المنطلقة على المركز الرابع من هجن الشقب سالم بن جابر بن محسن الجربوع المري. يتواجد البطل هناك مع تحديات جيوش على مستوى المركز الرابع. وفي خامس المراكز المركز الخامس تتقدم خزامة في أول إذاعة لها في مسار الشوط المنتمية لهجن الشحانية ويضمرها الذهبي سالم بن فاران المري. وصلكم الذهبي وبدأ يتقدم مع خزامة على مستوى المركز الخامس. هذه نتيجتنا مشاهدينا الأعزاء في ثاني ندى، ولكن خلف دائرة الندى أيضا هناك أسماء متواجدة في هذا الشوط. هذه لقطة جميلة أيضا هناك مع الكادر السفلي لنتابع الأسماء القادمة ونتابع الأسماء المنطلقة والمشاركة في هذا الشوط. هذه نتيجتنا مع تحدياتنا هنا في ثاني ندى على مسار وانطلاقة سابع الأشواط. نعود مباشرة إلى مجريات الأمور، إلى موقع الصدارة، موقع البداية الأولى. هجن الغرافة تسيطر على الموقف حتى هذه اللحظات من خلال تقدم مغامرة في المركز الأول في الصدارة في البداية. مغامرة من هجن الغرافة منطلقة مع الناموس، مندفعة مع الانتصار حتى هذه اللحظات. سالم بن عامر بن راشد المدهوشي من يتابع مغامرة على المركز الأول على الصدارة والبداية. هذه مغامرة في مقدمة الشوط ولكن الخطر قادم. شوف التقدم من نوايد، يا سلام يا نوايد، بدأت تسير جنبا لجنب مع تحديات مغامرة. نوايد من هجن الشحانية، محمد بن خالد بن عبد الله العطية من يقدم لنا نوايد، ولكن التقدم مشاهدينا الاعزاء من خزامة موقعها كان في المركز الخامس وغيرت الى ثالث المراكز وبدأت تسير بتحديات مميزة من هجن الشحانية ويضمرها الذهبي سالم بن فاران المري. وفي المركز الرابع هذه سجاية من هجن الشحانية بمتابعة الشبل جابر بن سالم بن فاران المري. ومن هناك هجن الشقب بدأت تتقدم من خلال تقدم جيوش سالم بن جابر بن محسن الجربوع المري يسير مع تحديات جيوش. شوف المنافسة هناك الحامية هنا على أرضية الميدان مع هذه الانطلاقة. 5 مراكز تقريبا في موقع واحد والسرعة سيدة الموقف 1200 عن خط النهاية نحو الانطلاق والناموس. نسير مع تحديات هذه الأصايل على أرضية الميدان، ولكن هجن الغرافة حتى اللحظات ومغامرة في مقدمة الشوط في المركز الأول في الصدارة الأولى. ولكن الله يا نوايد من هجن الشحانية بقيادة المشاغب هجن الشقب تتقدم مع اندفاعات وتقدم جيوش. ولكن شوف الانطلاق من سجايا، الله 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 الله. هجن الشحانية وصل الشبل جابر بن سالم بن فاران المري. يا سلام 800 متر الأخيرة والتحديات النهائية. شوف هذا التحدي، هذا المنظر الجميل على أرضية الميدان مع الثلاث هنا على موقع الصدارة الأولى. ولكن سجايا غيرت الأمور. آخر الأسماء اللي دونت في كشف البيانات وها هي على القمة، على الصدارة، على البداية نحو الانطلاق، نحو التحدي والناموس. تسير بهذه الاندفاع من هجن الشحانية بقيادة الشبل جابر بن سالم بن فاران المري. غادرت الأسماء، انطلقت نحو الناموس والانتصار. هجن الشقب تحاول ومغامرة بدأت أيضا تسير بتحديات جديدة من هجن الغرافة. ولكن سجايا الشحانية انطلقت مع الناموس، مع السيارة، مع الزعفران. اللحظات الأخيرة 200 متر النهائية وهذه سجايا من هجن الشحانية. شكرا يا شبل جابر بن سالم بن فاران المري على هذه المتابعة المميزة مع سجايا في اللحظات الأخيرة تؤكد الفوز والانتصار. تهانينا لهجن الشحانية وتهنئة وصولا للشبل جابر بن سالم بن فاران المري. لحظة الوصول إلى خط النهاية معلن الفوز والانتصار. المركز الثاني مغامرة من هجن الغرافة سالم بن عامر بن راشد المدهوشي. المركز الثالث من وصلت جيوش من هجن الشقب سالم بن جابر بن محسن الجربوع المري. والمركز الرابع وصلت مشاهدينا الاعزاء
المركز الرابع خزامة من هجن الشحاني. المركز الرابع كانت نوايد من هجن الشحانية مع المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. والمركز الخامس خزامة من هجن الشحانية بقيادة الذهبي سالم بن فاران المري. إذا مشاهدينا متابعينا الكرام، نتابع التوقيت الزمني لحظة وصول سجايا إلى خط النهاية قاطع 6 كيلومترات في 9 دقائق 16 ثانية 23 جزء من الثانية. تهانينا لهجن الشحانية وتهاني موصولة للشبل جابر بن سالم بن فاران المري الذي قاد لنا سجايا نحو الناموس والانتصار. المركز الثاني وصلت مغامرة من هجن الغرافة في 9 دقائق 17 ثانية 5 من الأجزاء من الثواني. تهانينا لهجن الغرافة والتهاني موصولة لسالم بن عامر بن راشد المدهوشي. أما ثالث المراكز فوصلت الجيوش في 9 دقائق 17 ثانية 41 جزء من الثانية. تهانينا لهجن الشقف والتهنئة موصولة لسالم بن جابر بن محسن الجربوعي المري. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم، مشاهدينا متابعين الكرام، أسعد الله صباحكم وجميع أوقاتكم بكل خير. هكذا تواصل مستمر والتحديات مستمرة من أرضية ميدان التحدي ميدان الشحانية لسباقات الهجن العربية الأصيلة. يوم جديد خاص بسن الإذاع وهجن أصحاب السمو والشيوخ والسعادة. يسير شوطنا الثامن الخاص بالقعدان الإذاعة. نسير مع هذه الشعارات والأسماء الحاضرة والمنطلقة في مسار وتحديات هذا الشوط مباشرة مع المركز الأول. أول الأسماء هناك مع البداية مع صدارة هذا الشوط من يقود الأسماء مع المركز الأول سراب لهجن المرخية وبمتابعة عوض بن سعيد بن هدوب الوهيبي. من يتابع سراب مع المركز الأول، بينما نتابع المركز الثاني وصول وتقدم من شفقان لهجن الشحانية ويضمر الشبل جابر بن سالم بن فاران المري. بينما المركز الثالث ناخذ المركز الثالث وصول من الشامخ لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني متعب بن عبد الله بن راشد آل فهيدان في عملية التضمير. بينما أتابع المركز الرابع من ميمنة الميدان الريان لهجن الشحانية وبمتابعة المشاغب محمد بن خالد العطية. المركز الخامس وصول وتقدم مع المركز الخامس في هذه اللحظات من قبل هياض لهجن الشحانية ويضمر الذهبي سالم بن فاران المري. هكذا هي الأسماء الخمسة الأولى المتقدمة في هذا المسار المميز والجميل الحاضرة بتحدياتها الرائعة في هذا الصباح المميز الذي يحمل لنا أيضا انطلاقات في سن الإذاع والستة كيلو مترات في هذا الصباح المميز والجميل هنا في أرضية ميدان الشحانية ميدان التحدي ضمن هذا المهرجان السنوي الكبير، مهرجان الأمير الوالد حفظه الله تعالى من كل سوء ومكروه. نعود مشاهدينا الكرام مع البداية، نعود مع صدارة هذا الشوط مع الانطلاق الأول والبداية. هناك سراب من يقود الأسماء مع المركز الأول لهجن المرخية وبمتابعة عوض بن سعيد بن هدوب آل وهيبي من يتابع ويراقب سراب مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط. بينما أتابع التسلل هنا في هذه اللحظات من شفقان لهجن الشحانية ويضمر الشبل جابر بن سالم بن فاران المري. بينما المركز الثالث ثالث التحديات هناك القدوم من هياض لهجن الشحانية وبمتابعة الذهبي سالم بن فاران المري مع المركز الثالث. المركز الرابع وصول وتقدم من الريان لهجن الشحانية وبمتابعة المشاغب محمد بن خالد العطية من يتابع ويراقب الريان هنا مع المركز الرابع. المركز الخامس وصول وتقدم من بارود لسعادة الشيخ ثاني بن علي بن سعود بن عبد العزيز آل ثاني من يصل مع المركز الخامس في هذا الانطلاق والمسار المميز. هكذا هي الخمسة الأسماء المتقدمة في هذا الانطلاق والمسار المميز مشاهدينا متابعين الكرام. وجائزة هذا الشوط عبارة عن تويوتا لاند كلوزر بيكاب رصدت للفايز بالمركز الأول هنا في هذا الانطلاق والمسار المميز والجميل. البداية والمركز الأول وصدارة هذا الشوط هناك شفقان من يقود الأسماء
الأسماء مع المركز الأول بالشعار الأدعم شعار هجن الشحانية، وبمتابعة الشبل جابر بن سالم بن فاران المري من يتابع ويراقب شفقان مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط، بينما أتابع هنا هجن المرخية تتقدم من خلال هذا التواجد الجميل، وبمتابعة عوض بن سعيد بن هدوب الوهيبي من يتابع أيضا ويراقب هنا انطلاقة إسراب مع المركز الثاني، بينما المركز الثالث وصول وتقدم من هياض لهجن الشحانية ويضمر الذهبي سالم بن فاران المري، بينما المركز الرابع وصول وتقدم من بارود لسعادة الشيخ ثاني بن علي بن سعود بن عبد العزيز آل ثاني مع المركز الرابع. المركز الخامس وتابع التقدم والوصول من الريان لهجن الشحانية ويضمره المشاغب محمد بن خالد العطية من بدأ يسير ويتقدم في هذه اللحظات نحو المركز الثالث في هذا الانطلاق والمسار المميز. نتابع وصول وتقدم من مشهاب لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني محمد بن برقان المقارح من بدأ يسير أيضا ويصل بتحديات المميزة الصارم ويقدم لنا أيضا انطلاقة مشهاب في هذا المسار المميز. هكذا هي الأسماء، ولكن العودة مع البداية، العودة مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط. هناك شفقان من يقود الأسماء مع البداية مع المركز الأول بشعار هجن الشحانية، وبمتابعة الشبل جابر بن سالم بن فاران من يتابع ويراقب. هناك شفقان بتحدياته المميزة والجميلة والرائعة مع صدارة هذا الشوط، بينما المركز الثاني يتقدم إسراب مع المركز الثاني بتحديات هجن المرخية وبمتابعة عوض بن سعيد بن هدوب الوهيبي من يتابع أيضا انطلاقة هذا الشعار. ولكن شوف التسلل من ميمنة الميدان، يصل هنا عيار يصل لهجن الشحانية ويضمره المشاغب محمد بن خالد العطية، بدأ يقدم لنا أيضا أحد الأسماء بهذا المسار المميز. نتابع المركز الرابع وصول وقدوم أيضا هنا من الريان لهجن الشحانية محمد بن خالد العطية. المركز الخامس وصول شعار هجن الشقب من بدأت أيضا تتقدم في هذا المسار، تقدم لنا أيضا انطلاقة مروح في هذا المسار المميز. البطل سالم بن جابر بن جبران من يتابع هذا الشعار ويتابع لنا أيضا اسم مروح في هذا الشوط، لكن البداية هو المركز الأول وصدارة هذا الشوط. نتابع المركز الأول، العودة مع بداية هذا الشوط. عيار من بدأ هناك يتقدم في هذا المسار، أو عيار هنا المشاغب يلي يتقدم لنا هذا الاسم المميز والجميل في هذا الانطلاق الرائع. ولكن شوف أيضا هنا التقدم من قبل شفقان يستعيد حقوقه المنهوبة في هذا المسار المميز والجميل والرائع. هنا يقدم لنا شفقان الشبل جابر بن سالم بن فاران المري، بينما تابع هنا المشاغب بدأ بمشاغباته في هذا المسار مع المركز الثاني. المركز الثالث قدوم من مروح هجن الشقب سالم بن جابر بن جبران مع المركز الثالث والمركز الرابع. شوف اللي قادم في هذه اللحظات، وصل هنا الريان هجن الشحانية المشاغب محمد بن خالد العطية، بينما أتابع هناك أيضا الوصول من مشهاب لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني الصارم محمد بن برقان المقارح من يقدم لنا أيضا انطلاقة مشهاب. بينما المركز الخامس نتابع هجن الشقب من تتقدم مع المركز الخامس من خلال تواجد مروح البطل سالم بن جابر بن جبران. ولكن العودة مع البداية مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط. المركز الأول وصدارة هذا الشوط. البداية مع شفقان هجن الشحانية الشبل جابر بن سالم بن فاران المري. روح يا الشبل، وصلك الصارم والمشاغب مع المركز الثاني. وتابع الوصول من مشهاب لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني الصارم محمد بن برقان المقارح. يقدم لنا أيضا مشهاب. والمركز الثالث هنا وصول من عيار هنا والمشاغب محمد بن
خالد العطية من يتقدم في هذا المسار هنا مع انطلاقة هجن الشحانية، ولكن البداية شفقان مع البداية مع المركز الأول مع صدارة هذا الشوط. الشعار ندعم من يقدم لنا شفقان مع المركز الأول. مشكور يا الشبل مشكور. جابر بن سالم بن فاران المري من يقدم لنا انطلاقة شفقان مع المركز الأول مع صدارة هذا الشوط. يخطف التويوتا لاند كلوزر بيك اب. سلام هجن الشحانية، سلام أيضا سلام للشبل جابر بن سالم بن فاران من قدم لنا شفقان مع هذا الشوط. تهانينا والناموس على هذا الفوز وهذا الانتصار. المركز الثاني وصل عيار لهجن الشحانية ويضمن المشاغب محمد بن خالد العطية. المركز الثالث وصل مشاب لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني الصارم محمد بن برقان المقارح. المركز الرابع كان الوصول من الريان لهجن الشحانية وبمتابعة المشاغب. المركز الخامس وصل مروح لهجن الشغب ويضمن سالم بن جابر بن جبران. هكذا مشاهدينا الكرام متابعين الافاضل تابعنا هذا الشوط، ولكن حضر شفقان بحضور الكبار ويهدي مؤسسة هجن الشحانية هذا الفوز وهذا الانتصار. تهانينا والناموس ومشكور الشبل جابر بن سالم بن فاران من قدم لنا شفقان 9 دقائق 12 ثانية 59 جزء من الثانية. تهانينا والناموس على هذا الفوز وهذا الانتصار. المركز الثاني وصل عيار توقيت الزمني 9 دقائق 13 ثانية 47 جزء من الثانية. تهانينا والناموس هجن الشحانية والتهاني المشاغب محمد بن خالد العطية. بينما المركز الثالث من وصل مع المركز الثالث مشهاب توقيتها الزمني 9 دقائق 16 ثانية جزئين من الثانية. تهانينا والناموس لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني والتهاني للصارم محمد بن برقان المقالح. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم مشاهدينا مستمعينا الأفاضل أينما كنتم، نجدد لكم الترحيب والتحية مع هذه الانطلاقات المتواصلة والمتميزة شوط يلي الآخر من انطلاقات الخير والبركة ضمن فعاليات وانطلاقات هذا المهرجان، مهرجان الأمير الوالد حفظه الله ورعاه من كل سوء ومكروه. انطلاقة شوطنا التاسع الخاص بالإجداع الإبكار وانطلاقات أشواطنا المفتوحة الخاصة بشعارات أصحاب السمو الشيوخي والسعادة. نسير وإياكم ونتابع مجريات وأمور هذا الشوط، نسير للصدارة. كما نذكر بأن جائزة هذا الشوط سيارة تويوتا لاند كلوزر بيك اب للفائز بالمركز الأول. نسير للصدارة للبداية وتابع فتنة على المركز الأول بشعار هجن المرقاب وانطلاقة الماهر سعود بن علي بالوحوش الوهيبي من يتابع انطلاقة فتنة مع الصدارة والبداية الأولى. المركز الثاني وتابع من تسللت بدورها وانتقلت للصدارة وتابع شموخ في هذه اللحظات بشعار هجن الشحانية وانطلاقة المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية يقدم لنا شموخ على الصدارة على البداية الأولى. المركز الثالث وتابع اللي وصلت في هذه اللحظات من خلال التواجد على المركز الثالث تصل الشادن وانطلاقة هجن الشحانية والذهبية سالم بن فاران المري يقدم لنا الشادن مع المركز الثالث. انتقل للمركز الرابع لكي يتابع الاسماء القادمه وتابع في هذه اللحظات تصل تنويه مع المركز الرابع وانطلاقه شعار هجن الشحانيه وانطلاقه الذهبي سالم بن فاران المري يقدم لنا تنويه مع المركز الرابع. المركز الخامس وتابع في هذه اللحظات تصل خيال مع المركز الخامس بشعار هجن الغرافة وانطلاقة المدهش سالم بن عامر بن راشد المدهوشي، ولكن تابع التسلل في هذه اللحظات من قبل اللي تدخلت على المركز الخامس تصل ود بشعار هجن الشحانية وانطلاقة المشاغب محمد بن خالد العطية يقدم لنا ود مع المركز الخامس. هكذا هي النتيجة يا من تستمع يا من تتابع
وتابع للمراكز الخمس المتميزة والمتقدمة مع انطلاق ومسار هذا الشوط، لكن بنعود للصدارة للبداية لكي أتابع الصدارة والقيادة الأولى، أتابع شموخ بشموخ هذا الشعار على الصدارة على البداية، ولكن أرى التسلل من قبل الشادن بشعار هجن الشحانية وانطلاقة الذهبي سالم بن فاران المري يقدم لنا الشادن مع الصدارة مع البداية. المركز الثاني يتابع فتنة وانطلاقة الماهر سعود بن علي بن حمد بن خليفة المحاربي من يقدم لنا شعار هجن المرقاب مع المركز الثاني. المركز الثالث شموخ وانطلاقة شعار هجن الشحانية والمشاغب محمد بن خالد العطية مع المركز الثالث. المركز الرابع وتابع الأسماء القادمة الشعارات المميزة في هذه اللحظات. وصلت ود مع المركز الرابع وانطلاقة شعار هجن الشحانية والمشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية مع المركز الرابع. المركز الخامس أرى تنويه في هذه اللحظات، تنويه بشعار هجن الشحانية مع المركز الخامس وانطلاقة الذهبي دائما سالم بن جابر بن فاران المري من يديرها ويتابعها في عملية التضمير. هكذا هي النتيجة وهكذا هي الخماسية الألماسية، لكن بقيادة من بين هذه الأسماء أتابع الصدارة والقيادة، أتابع شموخ من عادت نحو الصدارة نحو البداية الأولى بشعار هجن الشحانية على الصدارة وانطلاقة المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية يقدم لنا شموخ على الصدارة على البداية الأولى. المركز الثاني يتابع الشادن مع المركز الثاني بشعار هجن الشحانية وانطلاقة الذهبي سالم بن فاران المري يقدم لنا الشادن. المركز الثالث أتابع اللي وصلت واللي حضرت، وصلت ود في هذه اللحظات، ود مع المركز الثالث بشعار هجن الشحانية وانطلاقة المشاغب محمد بن خالد العطية يقدم لنا ود على المركز الثالث. انتقل للمركز الرابع، أتابع المركز الرابع في هذه اللحظات، تنويه مع المركز الرابع بشعار هجن الشحانية وانطلاقة الذهبي سالم بن فاران. لكن أتابع الأسماء التي بدأت بالظهور. تصل النيرة في هذه اللحظات، وصلت النيرة يا اخواني بشعار هجن الشقب مع المركز الخامس وانطلاقة البطل سالم بن جابر بن جبران يقدم لنا النيرة مع المركز الخامس. هكذا هي النتيجة يا من تستمع يا من تتابع عبر قناة الريان الناقلة لهذا المهرجان ولهذا الكرنفال ولهذا العرس التراثي الأصيل. لكن بنعود للصدارة لكي يتابع شموخ على الصدارة بشموخ الأبطال في هذه اللحظات. لكن أتابع الأسماء القادمة. وصلت النيرة، وصلت بشعار هجن الشقب مع المركز الثاني، بدلت الأمور، انتقلت للصدارة في هذه اللحظات بهذا الشعار العملاق وانطلاقة البطل سالم بن جابر بن جبران يقدم لنا النيرة. ولكن أتابع الأسماء وأتابع الخطورة في هذه اللحظات. أرى ود مع المركز الثاني وأتابع أيضا اللي وصلت شهرزاد بشعار هجن الشحانية وانطلاقة المشاغب محمد بن خالد العطية مع المركز الثاني والثالث والرابع. لكن الصدارة القيادة مع النيرة حتى هذه اللحظات. هجن الشغف مع الصدارة مع البداية. لكن الله ود
غيرت الأمور، انتقلت للصدارة وانطلاقات المشاغب. المشاغب دائما في مثل هذه الأشواط. سلام أبو خالد، سلام سلام، تحية واحترام لهذا الشعار الأدعم الغالي. سلام هجن الشحانية على هذا الأداء المميز والأكثر من رائع. مشكور أبو خالد، مشكور يا المشاغب على أداء ود الأكثر من رائع. سلام تحية واحترام لشعار هجن الشحانية على أداء ود المميز. تهانينا والناموس للمضمر محمد بن خالد بن عبد الله العطية وانتزاع ود لهذه السيارة. تهانينا والناموس، وهي ساعة وصول إلى خط النهاية معلة الفوز والتحدي. المركز الثاني وصلت شهرزاد بشعار هجن الشحانية، والمشاغب أيضا محمد بن خالد العطية. المركز الثالث خيال بشعار هجن الغرافة وانطلاقة المدهش سالم بن عامر بن راشد المدهوشي. المركز الرابع من وصلت الشادن بشعار هجن الشحانية والدايبي سالم بن فران. المركز الخامس وصلت شموخ بشعار هجن الشحانية، والمشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. التوقيت الزمني 9 دقائق 13 ثانية 83 جزء من تهانينا والناموس لهجن الشحانية والمشاغب محمد بن خالد العطية. المركز الثاني وصلت مع المركز الثاني شهرزاد بشعار هجن الشحانية، وايضا المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. توقيت زمني وغدره 9 دقائق 15 ثانية 58 جزء من الثانية. تهانينا والناموس. المركز الثالث من وصلت مع المركز الثالث خيال بشعار هجن الغرافة وانطلاقة المنتج سالم بن عامر بن راشد بن سعيد المدهوشي. من قدم لنا خيال توقيت زمني وغدره 9 دقائق 16 ثانية 28 جزء من الثانية. تهانينا والناموس للجميع. التواصل مستمر مشاهدينا الكرام، متابعينا الافاضل. وصلنا لختام هذه الاشواط الصباحيه المميزه. ينطلق شوطنا العاشر بحفظ من الله تعالى ورعايته، سائلين المولى عز وجل التوفيق والسداد والنجاح لجميع المشاركين في هذا الانطلاق والمسار المميز. ينطلق شوطنا العاشر الخاص بالاذاعه، الابكار وهجن اصحاب السمو الشيوخ والسعادة. نسير مع هذا الشوط مشاهدينا الكرام، نسير مع هذه الأسماء الحاضرة والمنطلقة في مسار وتحديات هذا الشوط مباشرة مع البداية والمركز الأول وصدارة هذا الشوط. هناك من تتقدم سرب بشعار هجن الشحانية ويضمرها الذهبي سالم بن فران المري، بينما حصل دخول في هذه اللحظات من غزوة لهجن الشحانية ومتابعة المشاغب محمد بن خالد العطية. المركز الثالث وصول وتقدم من محمية لهجن الغرافة ويضمرها المدهش سالم بن عامر المدهوشي، بينما المركز الرابع وصول وتقدم مع المركز الرابع تصل هنا تقدير لهجن الشحانية ويضمرها الشبل جابر بن سالم بن فاران المري. بينما المركز الخامس نتابع وناخذ المركز الخامس مشاهدينا الكرام، متابعين الافاضل عشاق الاصاله والتراث، محبين رياضه سباقات الهجن العربيه الاصيله. هناك المركز الخامس من تتقدم في هذه اللحظات شعار هجن الشحانيه، وايضا بمتابعه الذهبي سالم بن فران المري، او هنا قدوم ووصول مشاهدينا الكرام من قبل شعار هجن الشقب مع المركز الخامس في هذه اللحظات. وصول من شعار هجن الشقب من تتقدم هنا ايضا شاهه ويضمرها البطل سالم بن جابر بن جبران. هكذا هي الاسماء المتقدمه الاولى في هذا الانطلاق والمسار المميز والجميل مشاهدينا الكرام. ولكن نعود مع البدايه، نعود مع صداره هذا الشوط والانطلاق. هناك مع البداية مع محمية من تقود الأسماء لهجن الغرافة ويضمرها المدهش سالم بن عامر المدهوشي، ولكن حصل دخول
من ميمنة الميدان تقدير من تسللت من الجانب الآخر بشعار هجن الشحانية، وبمتابعة الشبل جابر بن سالم بن فاران المري المركز الثالث. وصول وتقدم من غزوة لهجن الشحانية ويضمرها المشاغب محمد بن خالد العطية، بينما المركز الرابع. وتابع أيضا القدوم والوصول من نوادر لهجن الشحانية أيضا بمتابعة المشاغب محمد بن خالد العطية المركز الخامس. وصول شاها لهجن الشقب ويضمرها أيضا هنا البطل سالم بن جابر بن جبران. هكذا هي الأسماء المتقدمة الأولى في هذا الانطلاق والمسار المميز والجميل والرائع. ولكن عودة مع البداية، العودة مع صدارة هذا الشوط والمركز الأول محمية هناك مع البداية مع المركز الأول، ولكن تقدير من الجانب الآخر لهجن الشحانية وبمتابعة الشبل جابر بن سالم بن فاران من يتابع ويراقب تقدير في مسار وتحديات هذا الشوط. ولكن شوف اللي تدخلت في هذه اللحظات غزوة لهجن الشحانية وبمتابعة المشاغب محمد بن خالد العطية. هنا أيضا محمية لهجن الغرافة والمدهش سالم بن عامر المدهوشي من غيرت وانتقلت نحو صدارة هذا الشوط في هذا الانطلاق والمسار المميز. نتابع المركز الرابع، رابع التحديات نوادر لهجن الشحانية مع محمد بن خالد العطية. والمركز الخامس هنا شاها لهجن الشقب وبمتابعة أيضا سالم بن جابر بن جبران المري من يتابع شاها في هذا المسار المميز والجميل. هكذا هي الأسماء المتقدمة الأولى، وها هي لقطات قناة الريال الفضائية المصاحبة لهذا الشوط. الله، لقطات ولا أروع من أرضية ميدان الشحانية، ميدان التحدي. شكرا للمخرجين، شكرا للمخرج أحمد الحمادي على هذه اللقطات المميزة والجميلة والرائعة هنا في هذا الجو الجميل أيضا في ميدان الشحانية، ميدان التحدي. يا سلام، العودة مع البداية، العودة مع المركز الأول. تقدير هناك من غيرت نحو صدارة هذا الشوط مع المركز الأول لهجن الشحانية وبمتابعة الشبل جابر بن سالم بن فاران أيضا من يتابع ويراقب الشبل. هناك تقدير التي تقود الأسماء مع البداية مع المركز الأول، بينما المركز الثاني هنا غزوة مع ثاني تحديات لهجن الشحانية ويضمرها المشاغب محمد بن خالد العطية، بينما المركز الثالث. وتابع هنا الشعار الغرفاوي يتقدم من خلال تواجد محمية أيضا لهجن الغرافة ويضمرها أيضا هنا المدهش سالم بن عامر المدهوشي المركز الرابع. وصول وقدوم هنا مع المركز الرابع في هذه اللحظات، قدوم من نوادر لهجن الشحانية وبمتابعة محمد بن خالد العطية. والمركز الخامس شاها من تتقدم مع المركز الخامس وأيضا لهجن الشقب وبمتابعة البطل سالم بن جابر بن جبران. هكذا هي الأسماء مشاهدينا الكرام، لا جديد على الخمسة الأسماء الأولى المتقدمة في هذا الانطلاق، ولكن أسماء خلف الخمسة المراكز الأولى لم يحن موعد دخولها إلى دائرة النداء. وأيضا الخمسة الأسماء الأولى انفردت قليلا عن بقية الأسماء الأخرى. نتابع مشاهدينا الكرام ونعود مع المركز الأول، نعود مع اللي قلبت موازين الشوط وانتزعت المركز الأول في هذه اللحظات. هنا البداية مع شاها هجن الشقب وبمتابعة البطل سالم بن جابر بن جبران. الله، هناك انتقل نحو صدارة هذا الشوط مع المركز الأول مباشرة وقدم لنا شاها. هناك من تقود الأسماء في هذه اللحظات مع المركز الأول. ركز يا البطل، ركز هناك مع البداية، التركيز مطلوب. وتابع هنا المركز الثاني، الملاحقة من قبل نوادر لهجن الشحانية وبمتابعة المشاغب محمد بن خالد العطية. ولكن من الجانب الآخر تقدير من الجانب الآخر من تتقدم في هذا المسار المميز والجميل بشعار هجن الشحانية وبمتابعة الشبل جابر بن سالم بن فاران المركز الرابع. نتابع المركز الرابع، غزوة لهجن الشحانية ويضمرها المشاغب محمد بن خالد العطية. المركز الخامس هنا محمية لهجن الغرافة وبمتابعة المدهش سالم بن عامر المدهوشي. ولكن البداية 1200 متر، ما تبقى عن الناموس والانتصار، ما تبقى عن التويوتا لاند كلوزر البيك اب هناك المرصودة للفائزة بالمركز الأول بهذا الشوط. يا سلام، البداية مع شاها مع المركز الأول وشعار هجن الشقب من يتقدم الأسماء هناك مع البداية بمتابعة البطل سالم بن جابر بن جبران المري. هناك من يقود الأسماء، ولكن تقدير من الجانب الآخر لهجن الشحانية وبمتابعة الشبل جابر بن سالم بن فاران
فاران المري، بينما أتابع المشاغب مع المركز الثالث يقدم لنا نوادر هجن الشحانية، وبمتابعة المشاغب محمد بن خالد العطية بينما الوصول والتقدم من غزوة هجن الشحانية، وبمتابعة أيضا محمد بن خالد العطية. ولكن شوف اللي وصلت سحايب هجن الشحانية، محمد بن خالد العطية بدأ يقدم لنا سحايب في هذا الشوط، لكن العودة مع البداية مع المركز الأول. الله يا نوادر، غيرت وانتقلت نحو صدارة هذا الشوط، بدأ التسيير مع 500 متر نهائية والخطيرة في هذا الشوط. هجن الشحانية تحكم القبضة على ناموس هذا الشوط من خلال تواجد نوادر مع البداية مع المركز الأول هجن الشحانية، والمشاغب محمد بن خالد العطية ومشاغباته المميز المشاغب. الله الله الله، راحت نوادر بالسيارة اللاند كلوزر البيك اب. تهانينا والناموس هجن الشحانية، لله درك يا ابو خالد محمد بن خالد العطية من قدم لنا نوادر. سلام هجن الشحانية، سلام سلام المشاغب، سلام على هذا الأداء المميز، وسلمة يمينك يا ابو خالد على هذا الأداء المميز والجميل. المركز الثاني وصل التقدير لهجن الشحانية، وبمتابعة الشبل جابر بن سالم بن فاران المركز الثالث. المركز الثالث سحايب لهجن الشحانية بمتابعة أيضا المشاغب المركز الرابع. المركز الرابع محمية لهجن الغرافة مع المدهش سالم بن عاون المدهوش. المركز الخامس وصلت غزوة لهجن الشحانية مع محمد بن خالد العطية. تهانينا والناموس لهجن الشحانية على هذا الفوز، والتهاني لك يا المشاغب محمد بن خالد العطية من قدم لنا نوادر مع شوط الختام 9 دقائق 10 ثواني 98 جزء من الثانية. تهانينا والناموس على هذا الفوز وهذا الانتصار. المركز الثاني وصل التقدير 9 دقائق 11 ثانية 96 جزء من الثانية. تهانينا والناموس هجن الشحانية، والتهاني للشبل جابر بن سالم بن فاران المركز الثالث. وصلت سحايب وتوقيتها الزمن 9 دقائق 14 ثانية 8 أجزاء من الثانية. تهاني والناموس هجن الشحانية، والتهاني للمشاغب محمد بن خالد العطية. هكذا مشاهدينا الكرام وصلنا لختام هذه الفترة الصباحية المميزة. نذكر بصاحبة الشوط الأول الرئيسي في هذا الصباح حضرت العفريتة لهجن الشحانية مع الذهبي سالم بن فاران المري. تهاني والناموس، بينما العاني مع الشوط الأول الرئيسي للقاعدة